سلام البنات، كي دايرين؟ بخير؟ كلكم مزيان؟ مبروك عواشركم. اليوم غادي نشارك معكم التقضيه ديال العيد الكبير. ومهم ماشي تقضيه كاملة، ولكن داكشي ديال العطريه وداكشي ديال الكوزينة ضروري، باقي ضروري خضرة وداكشي الاخر. المهم انا نشارك معكم الا تقديت دابا من الحانوت داكشي اللي خاصني. ها نتوما نبداو بهذه. المهم البنات انا خديت هادو فيها 5 ديال المقارط سكر، هذه فيها 5. كنت غادي ناخذ القالب ديال السكر، ولكن جاني نفس الثمن، اللهم هذا احسن. الا خديت 2 قوالب ديال السكر يعني ثمن هادو، اللهم هذا هكا احسن. صافي خديت هنايا البنات يد اتاي الكبيرة والصغيرة، حيت حنا اختي من المستهلكين اتاي بزاف في العيد. هذا تا هو غنشاركو معاكم، هذا ديال رميساء شابان ديالها، تا هو خديتو مع السلعة. صافي خديت هنا اوني البنات ضروري نحتاجوه. هنا خديت قريعه ديال الزيت بيدوزه وصافي. غنشارك معاكم هاد العطريه. عندنا الملحة ضروري. عندي هنا البنات هاد خرقوم قريعه كنورات. انا هنا خديت غير اللي غنحتاج هكايا، 3 هادو غلميين وجوج ديال السمن وحيده ديال الدجاج. المهم البنه وصافي. الا بغيتي تحلقي على الكوكوت شوية. المهم البنات هنا في العطريه هذا بلاتي شنو هذا كمون ها هو. وهنايا هذا التحميره، وهذا سكينجبير. عرفتي البنات هادشي راه والله حتى بقيتو على يديا، عنده النيت عطاني داكشي في الغربال هكا باقي صاين، ونقيتو وغربلتو عاد وطحنوا ليا، عاد طحنوا عنده. هذا الخرقوم، خرقوم مطحون الا باقي سخونين من الطاحونه لهنا. صافي. وهنايا هذا البرقوق خديت هنا 4. المهم خديت على قدي وصافي. وهنايا الزبيب خديت حتى هو 4 صافي. هادشي اللي كاين. باقي هنا البزار، هو البزار البنات زويون هذا حتى هو نقيتو وطحنوا ليا حتى هو حدايا. المهم كاين ما احسن من الحاجة تنقيها على يديك وتطحن، تتعرفي بعدا اش ديري. ما انا منين نقيتو البنات والله الا لقيت فيهم عرام ديال العواد شي حجيرات صغار والغبره، يعني مزيان تاخدي الحاجة على يدك طحنيها تنقيها وعاد تطحن حداك، حسن ليك ما تاخديها هكا تجي وتاخديها هكا مطحونه. ولكن صراحة بيناتنا راه حتى انا بعض المرات تنديرها، يعني ملي كتكونيش مساليه ولا هكا وكتكوني واقفة على ديك الحاجة راه ضروري كضطري تجيبيها مطحونه واجدة. ايوا هادشي اللي كاين البنات راه شاركتو معاكم. ها نتوما قبلوا على الفيديو، ان شاء الله مازال نشارك معكم فيديوهات اخرين. المهم هادشي اللي خديت دابا من عند الحانوت وقلت ندير عليه فيديو ونشاركو معاكم. يلا البنات تبقاو على خير، شكرا لكم بزاف بزاف وعواشركم مبروكه. وقبلوا على الفيديو، ما تنساوش ليا les likes والاشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. يلا تبقاو على خير الغزالات.